بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلبة الأعزاء في الصف الرابع الإعدادي. ومثل ما وعدناكم في الدرس السابق أنه راح نحل مجموعة من التمارين بالأكتيفيتي بوك، ومثل ما شايفين أول تمرين راح نبدأ به هو page 76 صفحة 76، اللي هو مجموعة من الصفات اللي موجودة هنا نسبقها بadverb. طبعا we use adverbs، نستخدم الظروف to make the adjectives stronger، حتى نخلي الصفات أكثر قوة. خلي نشوف number 1. My sister is incredibly patient. incredibly patient يعني أختي صبورة بصورة لا تصدق. incredibly، فشوف الصفة patient صبور، ما نعطيها أكثر قوة من نسبقها بكلمة incredibly. إذن my sister is incredibly patient. She spent 3 hours doing a puzzle. هي تقضي 3 ساعات في حل أحجية. Number 2. You look very smart، أو you look really smart. أنت تبدو حقا smart أنيق in your new suit، في بدلتك الجديدة. إذن really smart، not just smart، مو فقط smart، really smart. نضيف كلمة الadverb really للصفة smart حتى نجعلها to make it more stronger، نعطيها قوة أكثر. My uncle told us absolutely fascinating stories. يعني عمي أو خالي told us يقص علينا absolutely fascinating stories، قصص حقا رائعة fascinating about the travels in faraway countries، عن سفره إلى البلدان البعيدة. Number 4. The coin، هذه العملة أو this coin is extremely rare. rare نادرة، extremely نادرة جدا، extremely rare. There are only 10 of them left in the world. هنالك فقط 10 منها في العالم. I think you will like my friend. أعتقد بأنك ستحب صديقي حكيم. He is really nice. هو حقا لطيف. really nice. إذن الصفة nice ضفنا له كلمة really. I saw an incredibly funny film. شاهدت فيلم مضحك بصورة لا تصدق. incredibly film on TV last night. Number 7. The music، هذه الموسيقى was loud عالية and everyone was talking، الجميع يتحدثون. So the party was، لذلك فإن هذه الحفلة extremely noisy ضوضاء جدا. noisy noisy، خاف ما واضحة بالصورة، noisy. Number 8. He must be incredibly bright. لابد أنه ذكي بصورة لا تصدق. If he got top marks، إذا حصل على درجات عالية in all subjects، في كل المواضيع. إذن درسنا لهذا التمرين علمنا not just the adjectives، ليس فقط الصفات but the adverbs، الظروف that preceded the adjectives، اللي تسبق الصفات that makes them، تجعلها more strong، أكثر قوة، ونوهنا عليها احنا هذه الصفات في الدرس السابق. الآن ننتقل إلى تمرين آخر، نعطيكم الصفحة مالته page 77 صفحة 77. طبعا عندنا هنا مجموعة من الصور، وكل صورة نعطيها صفة. CDs أو CD fantastic رائع. الدايري مفكرة. terrible اللي هي فظيعة شنيعة. a computer game لعبة حاسبة. amazing
مدهش مذهل amazing game. A mobile phone هاتف thrilled مسر مفرح thrilled mobile phone. A shirt exciting مفرح أيضا exciting نكون أرجو أنه تدوين هذه الصفات لهذه الأشياء الموجودة وتقدرون ترجعون للستودنتس بوك وتشوفونها موجودة أيضا بالدروس. عندنا هنا موضوع آخر نطلع لكم الصفحة مالته page 78 صفحة 78 اللي هو future simple المستقبل البسيط. حكينا عنه بالدرس السابق اللي هو يتكون من subject زائدا will وإذا نفي نقول want زائدا infinitive زائدا مصدر زائدا come زائدا تكملة مثل ما موجود بالأحمر موجود مكتوب فوق. إذن لازم يقول لي complete the sentences اكمل الجمل with will or will not. أما will أو will not أنا اختصرها أقول want مثلا زائدا infinitive of the verb زائدا المصدر. إذن كل هذه الجمل لازم نسويها future. نفرض أنه مكتوب عليها أو مقابلها future simple معناته نضيف لها will. إذن I think فرح will pass her exam. أعتقد أن فرح ستجتاز امتحانها. She has been studying a lot. كانت تدرس كثيرا. إذن من كلمة think أنا أعرف أنه هذا future simple لأنه هذا التوقع. بعد don't wait for us لا تنتظرنا. We won't not be لازم نقول will not be back in the time for dinner. لن نعود في الوقت المحدد للعشاء. وهنا جملة استفهامية فلذلك number 3 جملة استفهامية فلذلك لازم نقدم will في بداية قبل الفاعل. Will you help me with my work؟ إذا نضيف will you help me with my work؟ number 4 I think that was a doorbell. أعتقد that was the doorbell إن هذا جرس الباب. I will answer it سوف أجيب عليه. I will answer it. number 5 I hope شوف كلمة think و hope تدل على أنه هذا future اللي هو للتوقع اللي هو للتوقع العفوا من think و hope. I hope dad will be back in time for my birthday. و number 6 they will never forget this wonderful holiday. لن ينسوا هذه العطلة الرائعة. number 7 I will have a cup of tea please. إذن هذا طلب. I will have a cup of tea please. number 8 the neighbors will complain. الجيران سوف يشكون if you leave your car there إذا تركتم سيارتكم هنا. وعندنا هنا أيضا التمرين سي تشوفون أنه هاي الجمل المختصر مال will want I'll ممكن أنه تنكتب شنو I will نختصرها I'll will not نختصرها want و dad'll يعني dad will و they'll و I'll. إذا ممكن نختصر الفاعل ويا will ويبقى فقط حرفين هنا double L ونخلي فارزة. عندنا تمرين آخر اللي هو D. يوسف wants to buy a fantastic CD. عندنا هنا طبعا look back the student's book لازم ننظر إلى كتاب الطالب page 50 صفحة 50. أكو محاورة هناك هي listening وتقرونها عدل وتشوفون أنه كل شيء موجود هنا. يوسف wants to buy يوسف يريد أن يشتري a fantastic CD. fantastic CD رائع. ياسمين thinks a diary is a terrible idea. ياسمين تعتقد أن diary أن المفكرة is a terrible idea هي فكرة فظيعة وشنيعة. يوسف think it is amazing. يوسف يعتقد أنه مدهش that مصطفى said the game was too easy. أن مصطفى يقول أن هذه اللعبة جدا سهلة. يوسف says مصطفى will be thrilled. مصطفى يقول بأن يوسف يقول أن مصطفى will be thrilled سوف يكون مسرور to get a mobile phone لحصوله على هاتف جوال موبايل فون. إذن بعد ما نقرأ الستودنتس بوك
اللي هي page 50 راح تلقون كل شخص شنو اعتقاده عن الهدية التي سيشتريها إلى مصطفى. ننتقل إلى تمارين أخرى هنا، مثل هسه هذا التمرين هذا علمنا أنه شلون نستخدم الفعل get وهاف لنقول أن هذا العمل لم يقم به الشخص نفسه، إنما قام به شخص آخر له. أخذناها بالدرس السابق، موجودة بالقواعد، تتكون من subject زائدا had أو got إذا بالماضي have يصير had والget يصير got زائدا object زائدا تصريف ثالث للفعل. فأنا عندي التمرين سي مثل ما حاليا هنا شوفونا تمرين سي هذا موجود. use get or have، استخدم get أو have with these verbs مع هذه الأفعال to complete the sentences لإكمال هذه الجمل. أقول I got أو I had my hair cut. I had my hair cut. قصصت شعري because it was too long، لأنه طويل جدا. هذه الجملة تعني مو أنا لزمت المقص وقص شعري، وإنما عند الحلاق، فحتى أبين أنه شخص آخر قام بهذا العمل استخدم الفعل had أو got. We had got the house painted، صبغنا المنزل because we didn't like the color، لأنه لم يعجبنا اللون. إذن معناها مو إحنا صبغنا بيدنا وإنما جبنا صباغ. We had got the house painted. فشوفون هنا we فاعل زائد had أو got زائد المفعول به the house، وpaint تصير painted. We had the house painted. Number 3. أحمد had أو got his picture taken. أحمد التقطت له صورة with a movie star، مع نجم سينمائي. إذن نستخدم had وgot زائد المفعول به زائد تصريف ثالث فاعل لنقول إن هذا العمل لم يقم به الشخص نفسه، إنما قام به شخص آخر له. ننتقل إلى تمرين آخر إن شاء الله. تمرين آخر مثل ما شايفين هنا، عندنا مجموعة من الصفات. هذه الصفات بس نعطيكم الرقم اللي هي page 85 صفحة 85. يريد نعطيني مرادفات. very good يريد صفة وردت بالدرس مالنا السابق تعني very good جدا. very good هي fantastic رائع. very tiring متعب جدا. exhausting معناتها مجهد مرهق. و very bad سيء جدا. terrible فظيع شنيع terrible. very happy سعيد جدا. thrilled مسرور thrilled. very surprising مفاجئ. amazing مدهش amazing. و very beautiful جميل جدا. gorgeous. فنشوف هذه الصفات يسمونها strong adjectives، صفات قوية. بدل ما نقول good نقول fantastic، بدل ما نقول tiring نقول exhausting، يعني بدل ما نقول very bad نقول terrible، بدل ما very happy نقول thrilled، بدل ما very surprising ممكن نستخدم الصفة amazing، و very beautiful نقدر نقول gorgeous اللي هي جميل جدا. إذن هذه الصفات نسميها صفات قوية مطلوبة معانيها، ومثل ما سوينا هنا. عندي هنا تمرين on page 86 صفحة 86 اللي هو complete the sentence with the correct endings. اكمل الجمل بالنهايات الصحيحة، يعني نصف جملة منها وجوا موجود شنو هو التكملة مالتها نريد نكملهن. أنا هسه حالها هنا مثل ما تشوفون. When I met him at the station عندما التقيت به في المحطة I offered to عرضت عليه، وهنا حالها دي أنا دي يعني help him carry his suitcases. عرضت عليه دي أن أساعده في حمل حقائبه. Number 2 she refused to هي رفضت أن، والA نشوف هنا refused to work late فرفضت العمل متأخرة because she had to pick up her
children لأن عليها أن تقل أطفالها من المدرسة. إذن pick up يقل بالسيارة يعني يأخذ بالسيارة. Number 3 there was a lot to do هنالك الكثير يجب عمله so we agreed to لذلك وافقنا عن وعدنا H help mom prepare the party نساعد أمي في التحضير إلى الحفلة party. وننتقل إلى مثال آخر number 4 for my brother's birthday لعيد ميلاد أخي I decided to قررت أن وقال لي كمل G buy him a music CD أن أشتري له قرص موسيقى buy him a music CD. She is very reliable هي جدا واقعية أو عملية if she promises إذا وعدت if she promises to إذا وعدت أن شوف هنا إيه do something she always does it إذا وعدت أن تفعل شيء دائما تفعله إذن إيه. ننتقل إلى نقطة أخرى I'm going to England سوف أذهب إلى إنجلترا to learn to لأتعلم to speak English لأتحدث اللغة الإنجليزية. وعندنا if you go number 7 if you go to the cinema إذا ذهبت إلى السينما you mustn't forget من المهم أن لا تنسى to وناخذ C to turn off your mobile أن تطفئ هاتفك الجوال. number 8 رقم 8 I haven't seen him for a long time لم أره لفترة طويلة but I expected to لكن أتوقع أن عندي F to see him at the weddings أن أراه في احتفالية الزواج. ننتقل إلى شيء آخر هنا قال لي complete the sentences بس خلي أعطيكم الرقم مال الصفحة page 87 صفحة 87 مثل ما وجده 87 جوا. ونصعد لهذه الكلمات هذه الأفعال complete the sentences اكملوا هذه الجمل with the future continuous بالمستقبل المستمر of the correct verb للفعل الصحيح. عندي أفعال هنا وعدنا الفيوتشر continuous نعرفه احنا أخذناه بالدروس السابقة اللي هو subject فاعل زائدا will be وفعل مضاف ل ing will be زائدا ing. فعندي visit يزور wear يرتدي arrive يصل print يطبع get married يتزوج وsend يرسل. الأولى وحدة حالينها الأولى example next year I will be spending a lot of time سوف أقضي كثير من الوقت at my aunt and uncle's house في منزل عمي وعمتي. number 1 my cousin وعندي أنزل فعل بس عندي in the spring she wants a big wedding إذن my cousin ابن عمي أو بنت عمي will be getting married سوف يتزوج in the spring أو ستتزوج في الربيع. she wants a big wedding تريد زواج كبير أو مراسيم زواج كبيرة. number 2 فرح's mother فرح in law أو عمة فرح اللي هي زوجها will be visiting her next week ستزورها الأسبوع القادم ستكون تزورها. number 3 the bride will be wearing a colorful dress will be wearing نزل كلمة سوف ترتدي a colorful dress اللي هو بدلة ملونة. أحمد number 4 أحمد's print shop محل أحمد للطباعة will be printing the invitations سوف يكون أو سوف يطبع الدعوات. the food we ordered number 5 the food we order الطعام الذي طلبنا will be arriving سوف يصل will arrive نضيف لها ing will be arriving soon. I hope you're hungry. number 6 we will be sending birth announcement next month سوف نرسل إعلان مولود
في الشهر القادم. birth announcements إعلانات. next month الشهر القادم. بهذا نكون قد تعلمنا شلون نستخدم الفيوتشر كونتينيوس اللي هو will be زائدا فعل مضاف له ing. الفعل نضيف له ing. عندنا تمرين page 88 صفحة 88 مثل ما شايفين. عندنا أدوات ربط هنا على المعنى. while معناته بينما. while I was eating breakfast بينما كنت أتناول الأفطار a bird flew دخل طير through the kitchen window من نافذة المطبخ. number 2 we had a very big lunch تناولنا وجبة كبيرة at my aunt's house في منزل خالتي أو عمتي because لو as a result احنا اعتيادي نقول as a result لذلك يعني هذا سبب ونتيجة لذلك we all felt very full and sleepy لذلك شعرنا بالامتلاء والنعاس. number 3 Richard arrives at my house first وصل ريتشارد إلى منزلي في البداية. a little later بعد ذلك بقليل مالك arrived وصل مالك with his cousin مع ابن عمه. number 4 you must be very quick يجب أن تكون سريع جدا. as soon as you see 2 cars حالما ترى بطاقتين the same متشابهتين you must shout snap يجب أن تصيح بكلمة snap. وعندنا number 5 they all took photos كلهم أخذوا صور of the castle للقلعة. after that يعني ما يصير as a result معناته لذلك. after that بعد ذلك they go back in the bus عادوا إلى الباص. number 6 I am taking my drawing book أنا آخذ كتاب أو دفتر رسم to the museum إلى المتحف because I want to copy the patterns لأني أريد أن أستنسخ أو أرسم النماذج. number 7 we all stopped talking كلنا توقفنا عن الكلام when the teacher came into the classroom عندما دخل المدرس إلى الصف. إذن راح أختار كلمة when لأن when معناته عندما. هنا جاي أختار هنا كل الأدوات ربط هذني لكن جاي أختار على المعنى. number 8 once that the sun had gone down حالما غربت الشمس we went for a walk by the sea ذهبنا في جولة عند البحر. إذن once معناته حالما. إذن هذا التمرين علمنا شلون نستخدم أدوات الربط اللي هي while و as a result و a little later و after that because when و once. أكو بيهن تعبر عن السيكونس تتابع الزمني. أكو بيهن cause and effect سبب ونتيجة. وأكو بيهن أيضا اللي هو قلنا تتابع زمني اللي هي أدوات ربط. إن شاء الله تكون هذا التمرين واضح يعتمد على المعنى. عندي هنا كلمات ماخذينها احنا سابقا هي كلمة lively اللي هو نشيط. forgetful هذه الصفات forgetful اللي هو كثير النسيان. bright اللي هو شنو bright ذكي. overweight سمين أو عنده زيادة في الوزن. smart أنيق. bold أصلع. slim اللي هو رشيق. dark complexion وداكن أو داكن البشرة أو أسمر أو داكن البشرة. نعطيكم التمرين page 89 صفحة 89 اللي هو 89. number 1 إذن علينا ننزل هذه الصفات. طبعا هذا التمرين جدا مهم. ننزل هذه الصفات بالفراغات حسب معناها. أنا قلت معانيهن كلهن. we shouldn't eat so many sweets من الأفضل أن لا نأكل كثير من الحلويات. أو he shouldn't eat so many sweets
من الواجب أو من الأفضل أن لا يأكل كثير من الحلويات. He is a bit overweight. عند زيادة بالوزن قليلا. A bit overweight. My sister very bright. أختي جدا bright ذكية. She always gets good marks. هي دائما تحصل على درجات جيدة. و you look very smart. تبدو جدا أنيق in these suits. و number 4 my uncle has no hair, he is bald. ليس لديه شعر هو أصلع. وعندي آخر وحدة he is very dark complexion. هو أسمر كثيرا. he looks as if he's been out of the sun. يبدو وكأنه كان في الشمس. بهذا نكون قد حلينا مجموعة من التمارين. أرجو أنه تكتبونها في الأكتيفيتي. وإن شاء الله نلتقيكم في دروس لاحقة إن شاء الله.